اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا في احسن حال وبصحه مزيانه يا ربي امين. وكي دايرين مع هاد البرد؟ البرد الحمد لله هاد العام جا قاصح شوية، ولكن خذوا الحذر ديالكم، راه عافانا وعافاكم الله يا ربي يا ربي من الامراض كاملين. اليوم جيتكم بهاد la vidéo هذا، قولوا لي بالصحة والراحة، راني تنصبغ الدار. دابا راه سالينا الحمد لله، حيدنا علينا الروينه نتاع الصباغه. الدار ماشي ديالنا، ماشي ملكنا هاد الدار هادي، ولكن كما تنقولوا البلاصة فين ساكنين خصها تكون زوينة، وخصها تكون كيف تنقولوا واحد البلاصة اللي مريحه، بنادم راه تيعيش في واحد الدار اللي خصها تكون نقية. المهم صبغنا الدار وصبغناها باللون الابيض، اختارينا الابيض. وهذا الحيط هذا كان في الصالون وقلنا غادي نديرو فيه، اييه اختي اييه الناس تقدموا، قلنا غادي نديرو فيه الياجور. وهنايا الصباغ راه تيقاد هذوك السينتات نتاع بالنسبة للسكوتش على شكل ياجور، وهنا تيصبغ. والتلفزيون معلقينها وقلنا له عندك تقيسها، ما فينا ما نحيدوها ونرجعوها. العكز اختي العكز، راه البرد هذا. المهم هنا تيصبغ، غادي يبان لكم غتقولوا اشنو تيدير هذا هنايا، ولكن انتظروا المفاجاة الكبرى خوتي. المهم هنا تيصبغ، راه جاب الصباغه في هذا اللون هذا، ونهار بينها الماما قالت له اش هاد الصباغه هادي؟ هذا ماشي اللون اللي اتفقنا عليه، هذا ماشي اللون القهوي، انا بغيت بالنسبة لهداك كيف تنقولوا الياجور يخرج في القهوي، وانتيا هاد اللون ما زوينش، ما جبتيش ليا اللون اللي بغيت. حيت كان جاب واحد السطيله في اللون القهوي شوية كيف تنقولوا غامق، وبدلها بهذا اللون هذا. تيقول لها خالتي غير صبري راه غادي يخرج كلشي مزيان، وهي تقول لي لا تكيس ليا انا على التلفازه بشوية، انا على التلفازه عندك تقيس. مسكين الله يسمح لينا منه، الصراحة ظريف صراحة الله يعمرها دار. واخا الصراحة تيتعطل، ديري معاه 9 غادي يجيك مع 12 ولا 1، وخصو يخرج مع 5. المهم الحمد لله كلشي داز بخير ولا خير. هنا راه تيصايب هذاك الحيط كما قلت لكم باش يخرج لينا الياجور. اختي قلنا هاد البلاصة حدا التلفزيون الحيط خصنا نميزوه بشي حاجة، وما نديروش ليه بحال هكذا الورق ولا هادي، لا نديروا له شي حاجة اللي تبقى وتعيش معنا. بالنسبة للصباغه درنا الصباغه نتاع الزيت، الصباغه نتاع الزيت يمكن لك تغسليها. فايتين فاش دخلنا لهاد الدار هادي درنا الصباغه نتاع الماء، ولكن الصراحة ما ننصحكمش بها. شوفوا اختي كيخرج لينا الحيط، شوفوا تبارك الله هذيك اللمعة اللي كاينه في الحيط، وخرج صراحة قهوي ما شاء الله. شوفوا كيخرج، خرج الصراحة ياجور ياجور اخوتي، وخرج عاوتاني الصراحة زوين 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 بزاف. كاع اللي شافوه دخل وشاف هذا الحيط يقول لك تبارك الله احسنتوا الاختيار، ولكن هذا اختيار نتاع ماما صراحة، هي اللي بغات بذوقها صايبات هذا الياجور هذا في هذا الحيط اللي كاين في الصالون الابيض مع هذا الياجور في القهوي. شوفوا الياجوره كيفاش مقسومة، عرفتوا راه جا غزال غزال بزاف. نميزو هكذا حيت دابا ولا خوتي la mode la mode الحيط تاع التلفازه يكون مغاير اللي دايرة فيه التلفازه، وهنا اختاريناه باللون القهوي. وشوفوا جا مع الابيض غزال غزال، والصباغه فيها واحد اللمعة صباغه الزيت، وكما قلت لكم صباغه الزيت تبقى احسن وافضل بطبيعة الحال. حتى لهكذا توسخت حاشاكم عزكم الله، هكذا نغسلوها شوية جافيل وشوية شي مسحوق هكذا وحنا غاسلينها. شوفوا ركزوا لي على الحيط، قولوا لي مبارك مسعود. الله يسر الامور يا ربي، اي واحد بغى شي حاجة الله يسهل ليه فيها يا ربي امين. والعواشر على الابواب، الله يبلغنا ويبلغكم ان شاء الله يا ربي رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا ربي امين. هذاك الحيط اللي بينت لكم شفتوا اللمعة. وهنا بالنسبة هذه الكوزينة درنا لها ال gris مفتوح، الكوزينة درنا لها ال gris المفتوح على ود راكم عارفين الا درنا لها الابيض الكوزينة طياب، وهذه فايتين دايرين لها البيج صراحة راه ولات حالتها. وهذا المراح حتى هو درنا له الابيض تبارك الله راه جا غزال غزال. وعرفتوا الابيض تبارك الله راه تيكبر المساحة. وهنا هذه المراح هذاك بيت باب البيت وباب الدار صبغنا عاوتاني الضفوفه بالقهوي، عرفتي راه جاو متواتيين بزاف مع الابيض، والجليج اصلا فيه القهوي والابيض. وقولوا لنا بصحتنا وراحتنا يا رب.